تعالوا النهاردة نتكلم عن 3D printing وبالأخص 3D bio printing. بس الأول تعالوا نبص بصة سريعة ازاي 3D printing بيحصل عشان نقدر نفهم 3D bio printing حلو. أول خطوات 3D printing هي إننا بنعمل ديزاين 3D على الكمبيوتر للشكل اللي احنا عايزين نطبعه باستخدام برامج معينة. بعد ما نخلص الديزاين ده بنبعته للطبعة علشان تبدأ طباعته. الخطوة الجاية هي اننا نحط المواد اللي هنستخدمها في المكان المخصص ليها في الطبعة، وبعدين بتتسخن راس الطبعة اللي هي عبارة عن الجزء اللي بينزل المواد علشان يعمل الشكل المطلوب. بيتم تسخينه عشان المواد تنزل بسهولة. حاليا كده الطبعة بتقرا الملف، تحرك الراس لفوق وتحت ويمين لشمال على حسب الديزاين. بعد ما تخلص طباعة كل طبقة بتبدأ تتجمد وتتحول لشكل صلب، وده بيحصل عن طريق التبريد أو النور اللي بتتعرض له، وأحيانا بيستخدم طرق تانية. تعالوا بقى دلوقتي نتكلم عن البايو برينتنج أو الطباعة الحيوية. دي نوع من أنواع الطباعة ثلاثية الأبعاد، ولكن فيها بيجمعوا بين الخلايا وأعضاء النمو ومواد حيوية عشان يعملوا أجزاء طبية حيوية تقدر تشتغل زي الأنسجة الطبيعية بالظبط. تستخدم الطباعة الحيوية طريقة لاير باي لاير أو طبقة فوق أخرى عشان تحط بعض المواد اللي اسمها بايو انك، اللي هي عبارة غالبا عن الخلايا المستخدمة لإنشاء هياكل زي الأنسجة. غالبا الخلايا دي بتتحط في حاجة اسمها بايو بوليمر جل. الخلايا بقى بتلزق في الجل ده وتبدأ تكبر وتتكاثر. كمان في وظيفة للبايو بوليمر جل إن هو بيحمي الخلايا أثناء الطباعة. البوليمر جل ليه أنواع كتير، بس أشهر واحد وأكتر واحد مستخدم هو اجروس بيزد بايو انك. اجروس ده عبارة عن مارين بوليسكرايد بيتاخد من الأعشاب البحرية وبيتكون من لينير بوليمر تشين. التشين دي عبارة عن سكريات ثنائية. بالرغم من انه مميز في تكوين الجل، بس قدرته محدودة في مساعدة الخلايا على النمو، عشان كده بدأ يضاف عليها بايو ماتيريالز عشان تساعد الخلايا في النمو زي الكولاجين والفايبرونجين. وفي انواع كتير تانية للبايو انك زي الجينات بيزد بايو انك وكولاجين بيزد بايو انك واسيد بيزد بايو انك وغيره. 2003 قدر العالم توماس بولاند صناعة أول طبعة حيوية ثلاثية الأبعاد تقدر على طباعة الأنسجة الحية باستخدام مادة البايو إنك. ودلوقتي موجود أنواع كتير من 3D بايو برينترز، وأول نوع هشرحه هو بايو أسيمبلي بوت اللي عملتها شركة أدفانسد سوليوشن، وتمت تسميتها بالمرحلة التالية من التطور في تقنية الطباعة ثلاثية الأبعاد. تم اختراعها سنة 2015. تعتمد الطبعة دي على مبدأ TSIM، ودي عبارة عن أداة برمجية بتخلي الأطباء والعلماء يقدروا من تصميم وتصور محاكاة وتحليل نماذج الكمبيوتر ثلاثية الأبعاد لهياكل الأنسجة المعقدة، وبعدين بتتبعت البيانات للورك ستيشن عشان تتم الطباعة باستخدام زراعة آلية تتكون من 6 محاور. يقوم بايو أسيمبلي بوت بعمل هياكل ونماذج الأنسجة ثلاثية الأبعاد بدقة، وبيبدل بشكل تلقائي بين حوالي 8 سرنجات مستقلة. معظم الطبعات بتعتمد على نفس الفكرة بس مع فروق بسيطة، هحاول اوضحها في طبعة تانية معانا اللي هي 3D بايو بلوتر. ودي طبعا تم تطويرها من خلال مجموعة البروفيسور رالف مولهي في جامعة فرايبورج بألمانيا، ودي تعتبر واحدة من المشاريع القليلة اللي قدرت تدخل السوق. الشركة الألمانية قامت بإطلاقها سنة 2000. الطبعة دي بتقدر تبدل بين 5 رؤوس بشكل تلقائي، وده بيساعدها ان هي تستخدم لحد 5 مواد في المشروع الواحد. وكمان عندها تمبريتشر كنترول بحيث ان هي تقدر تتحكم في درجة الحرارة بين -10 درجة لحد 80 درجة. وكمان حجم منطقة العمل فيها او الورك ستيشن هي 150 في 150 في 140 ملم. وفيها انواع كتير تانية من 3D بايو برينترز زي فابيون 3D بايو برينتر، دي طبعا تم تطويرها بواسطة سكولوكوفو. طبعا تانية زي نوفو جين MMX، وطبعا تانية زي بايو بوتس ودي تم تطويرها عن طريق دانيال كابريرا. وفي انواع كتير تانية. اكيد حاجة زي دي لها تطبيقات كتير، ومنها تم اعطاء مريض رضيع مصاب بمرض تنفسي نادر يعرف باسم تلين القصبة الهوائية TBM حاجة اسمها تراكيال سبلنت او جبيرة القصبة الهوائية، اتعملت بالبايو برينتنج. كمان البايو برينتنج ممكن يستخدم لإعادة بناء الأنسجة من مناطق مختلفة من الجسم. وكمان البايو برينتنج ممكن يتعمل على العظام والجلد والغضاريف وأنسجة العضلات. ممكن برضو من استخدامها لطباعة الأنسجة والأعضاء عشان تساعد في البحث عن الأدوية والحبوب. على الرغم من أن أحد الأهداف طويلة المدى لل 3D بايو برينتنج
هو إعادة بناء عضو كامل. بس لسه مفيش نجاح كبير في طباعة الأعضاء الكاملة اللي قادرة تشتغل زي طبيعية، على عكس الدعامات القابلة للزرع.